الريفيو بتاعنا النهارده عن التنت بتاع اتيتيود هاوس. هو تنت كده مشهور جدا، كيوت وواخد تقييمات عالية جدا، وبستخدمه كروج كذا لون، وكمان بستخدمه كبلاشر ثابت لمدة طويلة جدا. اولا انا بستخدم درجتين، اللي هي الاحمر العنيب دي والتانية دي ثواني كده، كل واحد هيجي دوره. اولا الدرجة دي تمام، واضح ان انا طبعا مخلصة منها قد ايه، لان هي تقريبا بستخدمها كل يوم، بتنفع كل يوم. الدرجة مفروض ان هي تبان ان هي احمر قوي، وممكن تخوف الناس اللي هو ازاي هستخدمها كل يوم والحاجات دي. لا، هو انا بستخدمها بفتحه عادي جدا، بمسح الاطراف بتاعته بالراحة جدا. تمام. لو انا عايزة الدرجة تكون لون هادي جدا ينفع كل يوم، دي كده الروج على الطريقة الكورية، اللي احنا بنحط الروج دايما من جوه لبره، علشان اللي بره يبقى افتح شوية، واللي جوه بس هو اللي اللون باين فيه. طبعا لو انا عايزة اخففه اكتر كمان من كده بخليه ورقة منديل صغننة بس الحق الموقف ساعتها. بس اللون ده بيبقى مناسب مع كذا درجة. هو بيبان دلوقتي ان هو مش احمر قوي، ان هو خفيف، وان هو درجة من درجات البينك وكل حاجة، فهو بيمشي مع كذا درجة. طبعا لو انا عايزة ان انا اتقله كده، انا طبقت التنت كله على شفايفي. هو اولا بيدي ترطيب لو شفايف مشقة او فيها نشفان، بكل بساطة هو بيخلي مش باين الكلام ده كله، بيطريها جدا. في تنت او روج تاني من اي ماركة تانية بيخلي اللي هو اي شفايف اللي هي التعبانة او المجهدة او المشققة بتبان بكل سهولة جدا. فهو لا، مش كده، هو مفروض ان هو اسمه حرفيا دير دارلينج ووتر جيل. فهو خفيف جدا جدا على الشفايف، مجرد ما انا بحط بس اهم حاجة اكون فاتحة بقي كده بسيط، وان انا استنى عليه حوالي دقيقة ينشف، يعني ان انا ما اروحش قافلة بقي على طول. حوالي 30 ثانية دقيقة بيكون نشف على الشفايف. وطبعا كل ما انا اسيبه كام دقيقة اكتر بيكون نشف على الشفايف، وان هو يكون ان هو يطلع بيبقى صعب جدا. طبعا انا ممكن كمان اتقله اكتر من كده، بس انا مش عايزة دلوقتي. الدرجة التانية اللي هي اللي معانا دي درجة صح، اللي هي بتبان من اللون بتاعتها، وهو كيوت على شكل ايس كريم يعني. لكن دي اللي هي RD 306 تقريبا، ايوه. فهو بصراحة يعني بينفع معايا ككذا طبقة، يعني ممكن يمشي كبينك خفيف، بينك تقيل، احمر اتقل كمان من كده. الدرجة التانية اللي معايا عبارة عن، هي درجة بتلمع شوية، عايزة اوريها لكم. دي بصراحة يعني انا مش بستخدمها كتير الا لو انا عايزة ابين الروج اكتر، او لو انا بالليل او المكياج بتاعي هيفي شوية. هي بتدي زي لمعة للشفايف للروج والحاجات، فعشان كده انا دايما ساعات بستخدمها في السهرة، او لو عاملة مكياج تقيل او كده. يعني هي بتدي ان هو بيلمع، هي اوريدي بتلمع، فهي بيبين كده. لما بيتحط لوحده مش بيدي اي لون غير لمعة خفيفة برضو. فدايما هو بيفضل ان هو يستخدم على طبقة تانية، يعني لون تاني، عشان كده بيبقى مفيد قوي معاه. هل انا هجيبه تاني؟ هو بصراحة هو خلصان، فانا يعني اكيد هجيب منه تاني لان هو مفيد جدا جدا جدا. طبعا انا كمان بستخدمه كبلاشر، طبعا حاجة بسيطة جدا قوي من اللون. بالراحة كده زي ناحيتي. طبعا خدوا بالكم بس ان هو لما بيتحط على الخدود ان هو بينشف بسهولة جدا، فيعني هو بص اكنه بيدي حمار طبيعي جدا، يعني وردي طبيعي. طبعا انا لازم احط جزء جزء بالراحه مش كله، وبعد كده اعمل ايدي علشان هو حرفيا بينشف بسرعه قوي. فممكن لو انتي ما لحقتهوش على بشرتك هتلاقي ان هي فيه علامات. سيبك من العلامات دي اللي هي التهاب البشره. بس فاللي هو لا، هو بصراحه اهم حاجه كمان ان هو بيقعد فتره طويله جدا. هو ممكن ابقى انا بره وعماله اتحرك ووشي عرق وكل حاجه من الصبح بالليل، وهو ثابت على وشي
وكمان هو تمنه كويس جدا. وقت ما انا جبته كان حوالي 150 جنيه، بالكتير هتلاقيه ب200 جنيه. تمام. وبديل رخيص لمنتجات تنت تاني وكده معروفين جدا، ولكن هو بديل ثابت ورخيص وبيرطب البشرة وبيديكي كذا لون. فبصراحة هو معايا شغال حلو جدا، واكيد اكيد انا هجربه تاني. لو عجبكم الريفيو ده اعملوا لايك وسبسكرايب، فعلوا الجرس، واستنوا منتجات كتير جدا اعمل لها ريفيوهات، سواء لشعر، سكين كير، مكياج زي كده بالظبط، وحاجات تانية كيوت زي برضه. باي باي.